السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم راح نعلمكم كيف بجموا الفخذ بطريقة كتير سهلة وبسيطة. شايفين هذا على الآخر، ها شايفين، وهذا ها تعملوه هيك. ها انا عم اكيد انا عم اشرح اللي ما بيعرف الجمل الفخذ. ها تعملوه هيك على المفصل، لكن طريقة كثير سهلة وبسيطة. بدكم كمان بتخلوه موصول ببعضه، تعملوه هيك، تمشوا هاي هيك، ها شايفين، ها تفصلوه هيك، ولا تروحوا لعند اللحام ويقول لكم فاضي وماني فاضي. ها هيك شايفين. ها واذا بدكم للشوي تعملوا هيك، ها بس بتعملوا له هيك من دون جرم، ها بهالطريقة، وبتقصوه هون على المفصل. شايفين شلون صار؟ تعملوا هيك. هلا هيك صار للشوي، هيك بيستوي معكم بسرعة. طبعا بتشرحوه هيك، ها صار هيك للشوي. إذا عجبكم الفيديو دعمونا ب like وشاركوا بقناتنا واعملوا share بين أصدقائكم، لأنه أنا عندي كمية كبيرة، إذا بدي هاي الفيديو بيطول عليكم. شايفين؟ بس هيك مشوا هاي العظمة هيك، ها واعملوا سكين هيك، ها شايفين؟ طريقة كتير سهلة وبسيطة. ها أهلا وسهلا.